Earning her leading roles in hit series like 24 Karat and Carmel, her acting career reached new peaks with the compelling series Lilmat, where she portrayed the leading role with unparalleled finesse. Madi's dedication to her craft, coupled with her undeniable talent, makes her a true luminary in the world of Lebanese cinema and television. Diafa 2023 honors Maggie Ben Gosson. جمهورنا، رحبوا معنا بالنجمة اللبنانية ماجي بو غصن في مسرح ضيافة اليوم. مساء الخير، مساء الحضور، مساء الأمل والأمل والأمل بعز الحزن يلي عم نعيشه. شكرا كثير لوجودي معكم اليوم. أنا سعيدة بتكريمي بدولة الإمارات العربية، البلد اللي بحبه كثير. شكرا ضيافة دكتور ميشيل ظاهر، شكرا كثير، والشكر الأكبر لتحويل هالمهرجان الفني للفتة لأهلنا بفلسطين، ولجمع التبرعات لأطفال غزة ولعيالهم، الله يرحم الشهداء. مبسوطة كثير بتكريمي بمشوار يمكن طويل، بس بعدني بعتبر اني بأول الطريق لحتى اقدر اعطي اكثر واكثر. ميرسي لكل الناس اللي كانوا حدي، وان شاء الله بيبقوا. الشكر الاكبر للجمهور يلي بفضل محبته ودعمه انا واقفة هون بيناتكم. شكر كبير كمان للصحافة الكريمة، وتحية من القلب لصحافه الحق والحقيقة يلي استشهدوا بجنوب لبنان واستشهدوا بغزة كمان. الحق ما بيموت، انتو رحتوا بس بعدكم باقيين معنا. الحق ما بيموت والحق رح يرجع. شكرا كثير. شكرا ماجي بو غصن. وايضا لإلي.